سلام، مرحبا بكم. ان شاء الله كما تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناه سيام للطبخ. جيت اليوم ندير معكم غراتان بالدجاج او طاجين الجبن، ان شاء الله ينال اعجابكم. وصفه جدا رائعه وخفيفه. نروح المقادير الوصفه. بسم الله. اول حاجه عندي كاس حليب، عندي صدر دجاج تاع دجاج محمر او دجاج عادي طيبوه بليزيبيس وفتوه كيما هكا. عندي فرماج رابي، عندي فرماج طاري، عندي هذاك فرماج التزيين، وعندي 2 حبات بيض، عندي فلعه كري، توم بودغ، وهذا خاص بالدجاج. نجيبو غيسيبيون، نفرغوا الحليب، نديروا الفرامج والبيض، طبعا لي زيبيس كامل اللي عندي. الملح ما نكتروش البنات، ديجا الفرماج مالح، درت كميه قليله. نزيد دوكا نخلط مليح ونزيد الدجاج تاعي. وصفه صيفيه جد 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 سهله، ما تديلكش ما بربع ساعه في توجدها وفي طيابها. بزاف سهله هذه الوصفه، طبق بزاف بنين. نحكم شويه زبده ولا لا مارغرين ونحطها في البلا اللي يدخل الفوغ. ندهن البلا تاعي مليح، نفرغ الخليط اللي عندي، ونزيد عليه كميه الجبن اللي بقالي. بعد ما وجد ليه نحطوه في الفور يتكراتا وينشف. وهاي لك النتيجه بعد ما وجد لي البلا تاعي. صدقوني جا بزاف بنين والمنظر تاعو يشهي الله يبارك. قدمته مع لا سوب تاع العدس الاحمر واليقطين. هذه لا سوب ثاني بزاف هايله وخفيفه، وانا درتها معاكم في القناه. اللي عجبته الوصفه يروح يدير حساء اليقطين يخرج له. هذا هو الطبق تاعنا اليوم. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. اللي عجبته الوصفه يدير لي جيم، يخلي لي كومونتير. اللي جديده معايا تفعل الجرس. نتمنى ان شاء الله وصفاتي راهم ينالوا اعجابكم. نتلاقاو في فيديو اخر. مع السلامه.